اخي اني زوجة شهيد، زوجي شهيد في كردستان، كان نقيب اسايش واستشهد. فابني طلع له كليه، انا دخلت على حساب لان كان معدل اقل، دخلت كليه اهليه. رحت على تأييد ما انطوني، قالوا بغداد ما تعترف بشهداء الاقليم، ما يعطون تأييد الا رقم قرار. رحت الجامعه توسلت تريد التخفيض، قالوا ماكو الا تجيب لنا رقم قرار. صار لي سنه انا ادور وماكو. فابني هسه راجعت مؤسسه الشهداء شورى، ورحت مؤسسه الشهداء كركوك، ما خليت مكان ما راجعته. زين، فبهالحاله يعني انا ايش اسوي؟ القسط مال ابني انا ما اقدر ادبر، لان انا عندي عجز بالكلى وعندي كليه واحده بس. هاي سادس عمليه انا اسويها وما عندي مصاريف. ابني هسه يريد يبطل. اختي هسه شغلتك وين واقف؟ اريد اروح على المحافظ بكتي، يعني يناشد لي الجامعه بكتي يعني مود القسط مال ابني انا اريد. السيد المحافظ كل ثلاثة عنده استقبال مواطنين، ما رحتي عليه؟ رحت كان الزحام وبقيت ل 12 ونص الظهر ورجعت ما قدرت اتحمل يعني. رحت ورحت على محمد الحافظ، همين كان عنده اجتماعات وما احنا هسه ناخذ منك رقم تمام وعنوانك ماشي. ان شاء الله السيد المحافظ ما يقصر وياك، ان شاء الله يستقبلك ان شاء الله. على راسي. الله يبارك، تسلم راسك، ما يوصل تقصر. مناشدتك. ممنونه منكم اني. يا